الثاني. التوتر المغربي الجزائري يلقى بظلاله على القمة العربية التي استضافتها الجزائر في الرباط، وعلى لسان وزير خارجيتها ناصر بوريطة قالت إنه لم يكن أي تواصل ثنائي نهائيا مع البلد المضيف. المغرب أعرب عن استيائه منذ البداية من الطريقة التي استقبل بها الوفد المغربي ومن التوتر الذي كان خلال الاجتماعات، خاصة وأن الجزائر رفضت الطلب المغربي بإدانة تسليح إيران لجبهة البوليساريو بالدرونات الحربية. وعلى الرغم من الجهود التي بذلتها الجزائر من أجل إنجاح هذه القمة، فإن حجم التباينات في القضايا الخلافية لم يصل بالدورة إلى الأهداف المرجوة. عن أي لمشمل عربي يتحدث البعض فور انتهاء القمة؟ وإلى أين تسير العلاقات بين الجارين الجزائر والمغرب بعد هذه القمة؟ انتهت قمة جامعة الدول العربية في دورتها 31 في العاصمة الجزائرية، وبدأت معها سلسلة انتقادات أهمها تعامل الجزائر مع الوفد المغربي، ناهيك عن عدم تحقيق أي أهداف تذكر على مستوى الملفات العربية الخلافية. رأى البعض بأن الجزائر حاولت إنجاح القمة بأي ثمن وحضور أكبر عدد من المشتركين فيها، إلا أن الملفات المتعلقة بليبيا وسوريا والصحراء لم تشهد أي اختراق ولا حتى أي تقدم، بينما اتهمت أوساط جزائرية المغرب بمحاولة عرقلة القمة. الخلاف المغربي الجزائري كان واضحا ومتوقعا بشأن تضمين البيان الختامي، نقطة تشير إلى إدانة دعم إيران للميليشيات المسلحة في الدول العربية. كما أن وزير الخارجية المغربي ناصر بوريطة احتج على قيام قناة جزائرية ببتر الصحراء من خريطة المغرب. الوزير بوريطة أشار عمق الخلاف بأنه لم يكن هناك أي تواصل، وبالكاد كان هناك سلام لمرة واحدة بينه وبين المضيفين لتنهي قمة لم الشمل دون أي أمل بأي تغيير على وضع عربي تميز بالخلافات قبل القمة، خلافات ستستمر بعدها. مقران، يعني أستاذ مقران، قمة كان عنوانها لم الشمل، ولكن الجزائر لم تنجح في لم الشمل، وحتى أنها لم تستطع أن تتخطى خلافها مع المغرب، وحتى أنه كما ذكرنا الوفد المغربي يقول أنه لم يكن أي اتصال ثنائي خلال الاجتماعات بينه وبين البلد المضيف. كيف تعقب على هذا؟ مساء الخير وتحية للسادة المشاهدين ولضيفيك الكريمين. الحقيقة أن الجزائر قامت بكل ما تستطيع من إمكانيات ومن قوة ومن طاقة ومن مجهودات دبلوماسية من خلال السيد عبد المجيد تبون والسيد رمضان العمامرة وزير الخارجية من أجل استضافة قمة عربية سيدتي الفاضلة لم تعقد منذ 4 سنين، يعني منذ 4 سنين ولم يجتمع العرب للجزائر. يعني هذا يعتبر نصر للدبلوماسية الجزائرية. اجتمع العرب رغم أن التمثيل، طبعا التمثيل الدبلوماسي اختلف ونسبة التمثيل اختلفت، ولكن عندما نقول غاب الأمير أو غاب ولي العهد ناب عنه وزير خارجيته، عندما غاب رئيس أو السلطان ناب عنه وزير خارجيته، عندما مثلا غاب رئيس المملكة المغرب محمد السادس نفس الشيء. بوريطة ناصر بوريطة يعني يمثل الدبلوماسية ويمثل الدولة المملكة المغربية، وكانت له كلمته وتم استقباله من طرف السيد رمضان العمامرة، استقبل كذلك أعطيته الكلمة من طرف السيد عبد المجيد تبون، كان في أريحية. الإعلام العربي كل القنوات العربية كانت تستجوبه بأريحية في قصر الشيراتون، في فندق الشيراتون. ولكن يعني الجانب المغربي يقول عكس هذا أستاذ مقران، يقول بأنه لم يكن هناك استقبال يعني يليق بوزير الخارجية ناصر بوريطة، حتى أنه الأنباء تحدثت عن أن ناصر بوريطة كان سيقطع هذه القمة وسيعود إلى الرباط. لا وافقك في الرأي. أنا كنت ثم حاضرتي في كلوب دي في نادي صنوبر البحري في سنودر البحري في ملتقى القمة في الشيراتون، وكانت له يعني مثل دولته وكانت له الكلمة وعبر عن انشغالاته وعبر عن المشاكل الداخلية والمشاكل العربية
وكانت له استجوابات مع قناة BBC، مع قناة سكاي نيوز. طبعا هناك لقاءات ثنائية. طبعا الجزائر لا يمكنها حل المشاكل، والدليل على ذلك أن السيد بوبريطة دعا السيد عبد المجيد تبون لزيارة المغرب. الآن هل السيد عبد المجيد تبون يقبل هذه الدعوة؟ ننتظر ذلك ونتمنى أن يقبلها. السيد غياب الملك المغربي عن القمة لم يؤثر على ذلك، لأني قلت أن الدبلوماسية المغربية متمثلة في شخص محنك وهو السيد ناصر بوبريطة، ولكن الجزائر نجحت في لم الخصوم. لماذا؟ لأن لا يمكن أن نحل المشاكل العربية لأنها كثيرة كثيرة جدا. وسنتوسع في هذا بعد قليل. أستاذ مقران لو سمحت ابقى معي. دكتور عبد الفتاح، يعني أنا أعلم بأنك لا توافق ما طرحه أستاذ مقران، لأنه الجانب المغربي يتحدث عن وجهة نظر أخرى، ولكن ما الذي كانت تتوقعه الرباط؟ هل كانت تأمل بأن يعني يتم حل الخلاف بينه وبين الجزائر في هذه القمة؟ اهلا وسهلا بك وبضيفيك الكريمين. واولا كما قال حتى سي ناصر بوريطة وزير الخارجيه، المغرب لا مشكله له مع الجزائر مطلقا، لم يقطع معها العلاقات، لا ينظر الى الامور بهذه الطريقه، بل اكثر من ذلك انه منذ مارس الماضي التوقيت الذي كان ينبغي قانونيا ان تعقد فيه القمه والتي تأخرت منذ إذن، والمغرب يعني حريص على أن تكون القمة ناجحة وأن تعالج القضايا الحقيقية، لكن للأسف منذ مارس وهي الجزائر تحاول أن تصرف أجندة القمة وأن تتلاعب فيها من خلال مجموعة من المعطيات، إلى أن جاء اجتماع القاهرة. واجتماع القاهرة ووزراء خارجية العرب، وتحديدا الدور الذي لعبته كل من السعودية والإمارات والأردن ومصر من أجل إعادة الأمور إلى بوصلتها الصحيحة. بعد ذلك أيضا جرى التلاعب مع الاجتماع الوزاري التحضيري الذي سبق القمة وعقد القمة بيومين. كان هناك عرض لخريطة المغرب مبتورة من قناة جزائرية ادعت أنها شريك لجامعة الدول العربية، احتج على ذلك وزير الخارجية المغربي. بعد ذلك اعتذرت القناة وأصدرت جامعة الدول العربية بيانا تكذب فيه أن لها شريكا. بعد ذلك يعني لاحظنا يعني الأستاذ مقران للأسف يعني يسوق معطيات من عنده، يعني من خياله. في الحقيقة وزير الخارجية العمامرة لم يستقبل وزير الخارجية ناصر بوريطة. الرئيس عبد المجيد تبون كان هناك يعني 12 ثانية يعني في مصافحة باردة جدا يعني من رئيس الجمهورية. الأكثر من ذلك كان هناك يعني حتى إعلان من جلالة الملك لرؤساء وملوك الدول العربية الذين قاطعوا هذه القمة، وهذا مهم جدا وله وزنه في الدبلوماسية. لا يمكن أن تساوي بين حضور فعلي لرؤساء وأمراء وملوك الدول العربية وبين تمثيلية وزراء خارجية. يعني هناك فرق، لأن قمة هذه لقاء قمة، يعني قمم أو رؤساء أو ملوك دول العربية ينبغي أن يكونوا ممثلين. ثم فوق كل هذا الأجندة ذهبت في اتجاه آخر، يعني كانت الدول العربية مجمعة على اتجاه معين. وفي الأخير أنا أقول أن قمة الجزائر فشلت، لكن قمة العرب نجحت، لأنه في النهاية البيان الختامي جاء بمجموعة من التأكيدات والقرارات، في مقدمتها إدانة ورفض التدخلات الأجنبية، في مقدمتها التدخل الإيراني، وأيضا حتى جميع المحاولات التي ترمي إلى المس بالسيادات الداخلية والوحدة الترابية للدول العربية. ومن يقوم بهذا يعني غير إيران والجزائر في العالم العربي بطوله وعرضه، يعني هذا معروف، يعني مواقف سياسية واضحة للقمة. هناك أيضا إشادة وتأكيد على الدور المغربي في ليبيا، يعني كل ما كانت ترفضه الجزائر في البيان الختامي وفي النصوص القانونية التي ستصدر عن هذه القمة خرجت في النهاية بالصيغة التي كان ينبغي أن تكون فيها. لكن للأسف الجزائر خسرت صورتها الدبلوماسية، لأنها تصرفت يعني بالله عليكم، يعني الوفود الرسمية للإعلام الوطني المغربي كلها يعني رفضت وطردوا من المطار وعادوا. يعني وزير الخارجية المغربي اللقاءات الصحفية التي قام بها مع قناة العربية ومع قناة سكاي نيوز هذه كان يمكن أن يقوم بها من الرباط. يعني هل تعتبرون أنه هذا إنجاز دبلوماسي للجزائر أن وزير الخارجية قام يعني لقاءات تلفزيونية مع BBC؟ ما يمكن أن يقوم بذلك من الرباط من مكتبه في وزارة الخارجية. هذا ليس إنجازا للدبلوماسية الجزائرية أصلا. فبالتالي هناك إخفاقات بالجملة وبالتفصيل للدبلوماسية الجزائرية في هذا الاختبار الذي أكدت فيه أنها تضبط بوصلتها الخارجية أو الدبلوماسية الجزائرية تضبط ساعتها على ساعة إيران وليس على ساعة العرب. وستوسع فيما يتعلق بإيران بعد قليل. دكتور عبد الفتاح، أستاذ عمر، كيف تقرأ التصريحات التي صدرت من الجانبين خلال القمة وبدأنا بالحديث عنها هنا مع ضيفي؟ يعني هل يدل هذا على أن الجانبين من الصعب أن يتجاوزان قضية الصحراء؟ مساء الخير لك ولضيفيك الأخوة المشاهدين. أعتقد
أن المشاكل والخلافات بين الجمهورية الجزائرية والمملكة المغربية أعمق من أن تحل خلال جلسات القمة خلال 24 ساعة. في هذه القمة أن القيادة الجزائرية حاولت توظيف هذه القمة بحكم الجغرافيا وأنها تنعقد في الجزائر لأجندة جزائرية خاصة ضمن استراتيجيات الجزائر متناسية أو متجاوزة لحقيقة. صحيح أن الجغرافيا السياسية تلعب دور العاصمة التي يعقد بها اجتماع القمة العربي، لكن أعتقد كان مفروض من الجزائر لا أقول تنازلات، لكن أن تتناسى بعض الخلافات مع شقيقتها المملكة المغربية، وأن تقدم وترسل بعض الإشارات ما قبل القمة، لأن مجالات الخلافات واسعة جدا حقيقة بين الجانبين. كان بإمكانها أن ترسل بعض الإشارات التي تخفف من الشكوك المغربية والتحفظات المغربية على كثير من الأمور الجزائرية. أدرك أن لدى الجزائر أيضا الكثير من التحفظات على السياسات المغربية، لكن لاحظنا منذ اليوم الأول لانعقاد القمة وحتى قبل الانعقاد الجلسة الافتتاحية كانت هذه القمة أن تتفجر على خلفية خارطة التي تتضمن الصحراء المغربية وكيفية نشرها، وهي قضية رئيسية، ثم تجليات خلال الحوارات والنقاشات حول البيان الختامي وما سيتضمن بخصوص التدخلات الإيرانية. أعتقد موضوع التدخلات الإيرانية طبعا كانت إلى جانب تدخلات تركية أيضا في الدول العربية والمناطق العربية الساحات العربية المختلفة. أعتقد أن هذا البند تجمع عليه أيضا يعني دول الخليج على رأسها الإمارات والمملكة العربية السعودية. في الأردن هناك اتهامات بتدخل، المغرب اليوم تدخل على الخط، إيران موجودة بشمال إفريقيا في الأزمة الليبية وغيرها، وهناك تحفظ عربي حقيقة. لكن حافظت القمة رغم العبارات الدبلوماسية على هذا الانقسام العربي بين تياري ما يمكن تسميته بالاعتدال العربي وتيار الممانعة العربية. لكن اللافت للنظر حتى البيان الختامي وجعل القضية الفلسطينية هي القضية المركزية والرئيسية، أعتقد هذا شيء إيجابي. وربما قلت في غير موقع أن العرب لأول مرة ربما يكونوا واقعيين وبراغماتيين في بياناتهم السياسية، بعيدا عن اللاءات وبعيدا عن فلسطين من البحر إلى النهر، يقبلون بدولة فلسطينية إلى جانب دولة إسرائيلية. لكن حتى هذه الجملة والاتفاق على المبادرة العربية يطرح تساؤلات حول ما هي الفوارق بين الممانعة العربية والاعتدال العربي بالموقف تجاه إسرائيل. نعم. هذا الموقف عبر عنه بالبيان الختامي باعتراف من الجامعة العربية بوجود إسرائيل، وترك الأمر فيما بعد أعتقد لمجالات خارج إطار الدبلوماسية وخارج إطار المواقف الحقيقية. نعم أستاذ عمر، ابقى معي لو سمحت. أستاذ مقران، الجزائر خلال القمة رفضت الطلب المغربي بإدانة إيران التي تدعم البوليساريو وتدربها على المسيرات كما ذكرت العديد من التقارير. لماذا لم يستغل الجزائر القمة للعمل على تهدئة الوضع بدل من تأجيج الخلاف وتعميقه؟